السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا أخبار مهمة النهاردة عايزين نتكلم عليها. قبل ما نتكلم على أي حاجة، ما ننساش الصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وتدعي لإخواتنا في فلسطين اللهم انصرهم اللهم آمين. في حال غيابة أحمد نبيل كوكا في مباراة بالميرس القادمة اللي هي يوم الخميس، فهيشارك عندك كريم الدبيس. الجهاز الفني بيجهز كريم الدبيس اللي يشارك مكان أحمد نبيل كوكا في حالة غيابه. تمام. اللاعب ده أنا قلت لك اتعرض لإصابة وممكن يكون متواجد معانا وممكن يكون مش متواجد. فيحيى عطية الله بعيد عن المشاركة في مباراة بالميراس. انا اتمنى من وجهه نظري، واتمنى برضو تواجد يحيى عطيه الله. لاعب كويس جدا، بس انا شايف ان الجهاز الفني مش مقتنع بيه. من اول مباراه شفنا مباراه باتشوكا اللاعب ما شاركش فيها، بس مش مشكله، اي لاعب هيشارك فكل الدعم لينا ومن جمهور النادي الاهلي، كلنا هندعمه يعني. ان شاء الله يقدم اداء كويس جدا ومقنع. بالنسبه للخبر الثاني، مفيش ازمه بين خوسيه بييرو واشرف بن شرقي. اشرف بن شرقي اللاعب لما ما لعبش اساسا في مباراه انتر ميامي اللاعب كان زعلان، وده طبيعي. اي لاعب بيبقى عايز يشارك في مباريات زي ديت وبيبقى عايز يلعب على طول، فده طبيعي اللي هو اللاعب كان زعلان. فخوسيه بييرو ما رضيش ينزله كبديل ولا رضي يشاركه في المباراه، اللي هو بيفرض شخصيته عليه. تمام. ده عشان نكون واضحين. واشرف بن شرقي هيشارك معانا في مباراه بالميرس القادمه ان شاء الله. مفيش اي مشكله واللاعب يلعب معانا. تمام. ده بالنسبه للخبر الثاني معانا. الخبر الثالث معانا، النادي الاهلي بيجهز حاليا احمد السيد زيزو ان هو يبدا في مباراه بالميراس اساسي. اللاعب بقاله كتير ما بيلعبش وكان بيتدرب منفرد، فالنادي الاهلي بيجهزه بدني والكلام ده كله يعني. هو هيشارك معانا، بدا ان شاء الله هيشارك معانا في مباراه بالميراس القادمه. وعندك بن رمضان احتمال كبير برضه هيشارك اساسي وهيكمل المباراه كامله باداء الامام عاشور. الرابع معانا، اهم نقاط القوه للنادي الاهلي ضد بالميراس يوم الخميس هي الهجمات المرتده. اهم حاجه نلعب على الهجمات المرتده ونستغلها، من اقل فرصه كده تجيبها جول. انت مش هتجيلك هجمات مرتده كتير. تمام. فانت لازم تستغل حته الهجمات المرتده دي وتشتغل عليها وتشتغل على الفينش. بس انت مش هتجيلك الكوره اللي جات لك في مباراه انتر ميامي دي، انساها انساها، مش هتجيلك تاني اصلا. فانت كل كوره لازم تبقى عامل حسابها. الكوره اللي انت لو ضيعتها هتضيع الفريق اصلا. تمام. فيبقى في تركيز وفي تدريب على الكرات المرتده والفينش. احنا مش عايزين اكتر من كده. كلنا شفنا امبارح مباراه بوكا جونيور وبنفيكا. تمام. بوكا جونيور اتقدم بهدفين على بنفيكا، وجي بنفيكا من هجمه مرتده. بص، مفيش غلطه في الكوره، هجمه مرتده كما قال الكتاب بجون على طول. لان نادي بنفيكا راح جاب جون على طول، مع ان نادي بوكا جونيور كان الافضل، بس من هجمه مرتده على طول راح جابها جون. جه برده في كوره تاني مش عارف كان ايه، برده حصل ضربه جزاء وراح جابوها جون وفيديو التعادل. فبوكا جونيور كان الافضل. فهي مش الافضل في الملعب. انت اهم حاجه اللي يستغل الكرات اللي بتجيله، الفينش. ان شاء الله ان شاء الله لعبتنا تبدل المسؤوليه ونصعد ان شاء الله يوم الخميس.